بسم الله الرحمن الرحيم. الأسلوب التاسع عشر استعمالات إذا كاستعمال، وهذا أيضا أسلوب رائع جدا ويستعمل في كلام العرب كثيرا، وستجد عندما تطالع كتب العربية وأيضا المقالات وأيضا الحوارات سوف تجد هناك هذا الأسلوب كثيرا. الجملة الأولى: يا أخي حيرتني إذا قلت لك اعمل قلت لا أستطيع، وإذا قلت اقعد قلت مللت. يا أخي حيرتني، حير يحير تحيير، حير حیران کرنا، حیرتنی حیرت أنت أي نی، حیرتنی مجھے حیران کر دیا. إذا قلت لك اعمل أنا أقول لك اعمل وأنت تقول لا أستطيع أي لا أستطيع أن أعمل. وإذا قلت اقعد أنت أقول مثلا اقعد لا تعمل، قلت مللت مل يمل ملا ومللا ملالا من باب سمع يسمع، معناه ملال يعني إذا سئم الإنسان وزجر منها يقال له فلان مل. أصابه الملال أيضا يقال أصابه الملال يعني اکتا جانا، وفي الأردية اکتا جانا. إذا غضب فلا يهدأ وإذا هدأ فلا يغضب. إذا غضب فلا يهدأ، مثلا غضب يغضب غضبا غصة هنا، فلا يهدأ، هدأ يهدأ يعني هدوءا، معناه خاموش ہونا، سکون ہونا. اذا غضب فلا يهدأ، جب غصہ ہوتا ہے تو خاموش نہیں ہوتا. وإذا هدأ وإذا سكن فلا يغضب، وإذا سكن فلا يغضب، وإذا سكن فلا يغضب. أيضا الجملة الثالثة: هذا الذي إذا قيل له هاتي قال هاء ومد يده بالعطاء. هذا الذي إذا قيل له هاتي، مثلا الإنسان هناك صديقك أنت تقول هذا الذي إذا قيل له هاتي، هاتي معناه يعني لاؤ، هاتوا برهانكم، قال ہاء تو یہ لو، ومد يده بالعطاء يعني عطاء کے ساتھ اپنے ہاتھ کو پھیلا لیتا ہے. هذا الذي إذا قيل له هاتي، یہ وہ شخص ہے جب اس سے کہا جاتا ہے لاؤ تو قال ہاء تو کہتا ہے یہ لو. ومد يده بالعطاء يعني اپنے مد يمد مدا پھیلانا، بالعطاء أي وهو مثلا سخي كريم. إذا زرتني في بيتي فلا تأتي وحدك بل جئ بعائلتك. مثلا أنت تقول لصديقك إذا جئت إذا زرتني أي إذا أتيت في بيتي لزيارتي فلا تأتي وحيدا، فلا تأتي وحدك، فلا تأتي وحيدا بل جئ بعائلتك. جاء يجيء إذا جاء في صلته با معناه لانا، جاء يجيء اس کے صلے میں جب با آتی ہے تو اس کا معنی ہوتا ہے لانا، وهو يتعدى بالباء. إذا زرتك فلا تكرهني على شيء لا أحبه. مثلا إذا أزورك فلا تكرهني، أكره يكره إكراه معناه مجبور کرنا. زار يزور زيارة. إذا زرتك فلا تكرهني على شيء لا أحبه. مثلا الضيف يكره مثلا المضيف يكره الضيف على أكل أشياء كثيرة أو على أكل شيء وهو لا يحبه، يقال إذا زرتك فلا تكرهني على شيء لا أحبه. أكرمه بما يناسب إذا فاز في المباراة. مثلا إذا فاز في المباراة، مباراة يعني في المقابلة، جب مقابلے میں کامیاب ہو جائے تو أكرمه بما يناسب، أكرمه اکرام کریں اس کے بما ایسی چیز يناسب جو اس کے مناسب ہوں. إذا فاز في المباراة. أكرم غيرك وأظهر نعمة الله عليك إذا أصبحت غنيا. مثلا إذا أصبحت غنيا، جب آپ جو ہے وہ أصبح غنيا جب آپ مالدار ہو جائیں، أكرم غيرك غیروں کے اکرام کریں. وأظهر نعمة الله عليك. لئيم إذا استغنى بخلا، لئيم
كمينة. لأم يلؤم، لئيم معناه يعني كمينة بخيل. إذا استغنى بخل، وإذا فقر جزع. إذا استغنى يعني إذا أغنى، يعني أغنى الله تبارك وتعالى، استغنى بخل وهو يبخل. وإذا فقر، وإذا صار فقيرا جزع، یعنی جزع فضا کرتا ہے، وتکفف یعنی لوگوں کے آگے ہاتھ پھیلاتا ہے. إذا علمت الحق فلا تتردد في التشبث به. إذا علمت الحق، جب آپ کو حق معلوم ہے، فلا تتردد في التشبث به. تشبث بالشيء معناه يعني تمسك به، تعلق به. يعني إذا علمت الحق فلا تتردد في التشبث أي في التمسك به. اشكر الله تبارك وتعالى إذا أغدق عليك نعمه. إذا أغدق عليك نعمه. أغدق معناه كثر. أغدق المطر يعني كثرت قطره. يعني اشكر الله إذا أغدق عليك نعمه، إذا كثر عليك نعمه. وأيضا كن شجاعا ولا تهابن أحدا إذا نزلت ساحات القتال. لا تهابن معناه لا تخافن. كن شجاعا ولا تخافن أحدا إذا نزلت ساحات القتال. ساحات القتال أي في معركة القتال. وأيضا إن لم تأخذهم هذا نحن درسنا كون 6 جمل فصيحة صحيحة مستعملا فيها إذا بصورة متنوعة.